avant la réunion technique préparatoire en soutien aux forces armées libanaises. Notre rencontre se tient quelques jours avant la conférence politique internationale le 17 juin prochain, à laquelle 40 États ainsi que les organisations régionales telles que l'Union européenne et la Ligue des États arabes sont conviés pour fournir حيث تنضم 40 دولة إضافة إلى الاتحاد الأوروبي وجامعة الدول العربية، وذلك من أجل توفير الدعم للجيش اللبناني. ونحن نتوجه بالشكر لإيطاليا لجهودها المبذولة في هذا الإطار. وأود أن أعبر لمعالي الوزيرة تقديرها لبنان للدور الذي تطلع به إيطاليا في هذا الإطار وفي هذه الفرصة. وأكد مجددا على حرص لبنان على وجود القوات في جنوب لبنان والتزامنا بالقرارات الدولية، لا سيما القرار 1701، وهذا بالطبع يساهم في حفظ السلام في الحدود الجنوبية على الرغم من الاعتداءات المستمرة في الجنوب من قبل إسرائيل. استنادا إلى الشكاوى التي نرفعها إلى مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة بسبب الاعتداءات المستمرة، وهذا الموقف من إسرائيل بات عادة سيئة وانتهاكا فاضحا لسيادتنا وللقانون الدولي، وكل ذلك على الرغم من أن لبنان لم يقم بالمبادرة في أي اعتداء. ومؤخرا الانتهاكات الإسرائيلية غدت أكثر فضاحة وفظاعة، وذلك قد أبرز الأسئلة التالية: كيف يمكن للأسرة الدولية ألا يكون دورها محدودا فقط في تعداد هذه الانتهاكات ووضع جردة فيها؟ كيف يمكن أن نضع حدا نهائيا لهذه الانتهاكات غير المبررة؟ وذلك بسبب عجز الأسرة الدولية المزمن عن وقف الاعتداءات. فإن الحكومة اللبنانية يجب من جانبها أن تسعى لوضع استراتيجية دفاع وطنية، وذلك من أجل حماية أراضيها ومواردها الطبيعية. وفي هذه الروحية القوات المسلحة اللبنانية قامت بحوار استراتيجي مع اليونيفيل من أجل تحديد حاجات جيشنا وتحديد السبل الآيلة لتقديم المساعدة والحصول على المساعدة المقدمة لها. معالي الوزيرة، إن محاور التعاون مع إيطاليا متعددة، لا سيما دعم القوات ضد الإرهاب ومن أجل الحفاظ على السلام في لبنان. نحن نرى في هذا الحوار الاستراتيجي فرصة لكي يعبر شركاؤنا عن تمسكهم بالاستقرار في لبنان. والإعلانات السياسية مهمة وضرورية، لكنها يجب أن تترجم عمليا من أجل أن تقدم لقواتنا المسلحة السبل الضرورية والملموسة لكي تضمن على الأرض هذا الاستقرار، ولمواجهة العناصر التي تدعو إلى الاضطراب على الصعيد المحلي والخارجي، سواء بسبب الدولة الإسرائيلية وموقفها أو المجموعات الإرهابية مثل تلك التي تتسلل من سوريا. فإن ضمان الاستقرار في لبنان يتطلب الدعم الضروري للجيش من خلال التسلح والذخائر والقدرات التقنية واللوجستية. وفي هذا الإطار إيطاليا ولبنان قد دعتا للالتقاء في 17 من حزيران حول نفس الطاولة وجمع الرغبات والإرادات الدولية التي يمكن أن تستجيب لهذه الأمور. ثانيا،
لابد من التعاون من أجل حل سياسي في سوريا. أن إيطاليا تتمتع بخبرة واضحة تسمح بإعلاء الحوار على العنف السياسي. أن إيطاليا أيضا تعرف حدود تسوية النزاعات المرتكزة على الأمور العسكرية، علما بأن الجهود العسكرية برزت بأنها محدودة لحل الأزمة الواقعة الآن في سوريا، لكننا نحن اللبنانيون أول من يتأثر بحل سياسي للنزاع في سوريا من خلال دعم شركائنا الدوليين لا سيما إيطاليا. ونحن نتعرض بشكل مباشر وفظيع لعقبات وعواقب هذه الأزمة. إن أمن أراضينا مزعزع واستقرار بلادنا متعرض للخطر، إضافة إلى أن التدفق المستمر للنازحين يعرقل الاستقرار الهش لمجتمعنا. واستنادا إلى هذا البيان فإننا نعتبر بأن التطورات الأخيرة للوضع السياسي في سوريا، إضافة إلى التطورات الخاصة بالنزاع على الأرض، يجب أن تدعو الجهات المعنية للسعي إلى نشاط دبلوماسي فعال وخلاق من أجل الوصول إلى حوار صادق بين الجهات المعنية بالنزاع. وهذا الحوار يجب أن يفضل الرغبة في الوحدة مقابل الانقسام بسبب تدخل الجهات الأجنبية التي تحدو بسوريا إلى المزيد من الدمار. ثالثا، التعاون الثنائي الاقتصادي. إن التعاون الثنائي التاريخي والصلب بين البلدين سيتطور أكثر فأكثر، ويتترجم التعاون على المستوى الاقتصادي من خلال مشروع التنمية الهيكلي والمستدام. على سبيل المثال أذكر قطاعات الموارد المائية وتصريف المياه المبتذلة وتنقيتها ومعالجتها، وهذا يفتح المجال للمزيد من التعاون بين بلداننا والشركات في القطاع الخاص، وذلك لكي نلتزم معا في إطار إعادة الإعمار من أجل أن نتوصل إلى الازدهار والتطور في مكان الدمار والإرهاب والعنف الموجود حاليا، والذي من دون التدخل السريع يمكن أن ينتقل ليس فقط إلى لبنان بل أيضا إلى دول الجوار لا سيما أيضا الدول الأوروبية. شكرا. شكرا معالي الوزير، أتوجه لك بالشكر لحفاوة الاستقبال، وكان لقاء غاية بالأهمية بداية كما ذكرت للاستعداد للمؤتمر الدولي الذي سينعقد في روما في 17 من حزيران، وذلك في إطار الجهود التي تبذلها الأسرة الدولية مع الأمم المتحدة من أجل دعم القوات المسلحة اللبنانية. ونحن نعرف تماما في إيطاليا ويقال لي أن الوضع سيان في كافة الدول، وهو أنه لابد من دعم الجيش اللبناني أولا كمؤسسة وحدوية للبلد، ثانيا كأداة للاستقرار والأمن في بلد يشهد وضع صراع عند الحدود، وهو أمر أولوي ليس فقط للمنطقة بل أيضا للأسرة الدولية. فلا بد من الحرص على ألا يكون لهذا الصراع تبعات أمنية كبيرة على لبنان، علما بأن لبنان يواجه صعوبات في هذا الإطار. نحن ندعم أيضا الجهود المبذولة هنا من أجل استضافة النازحين، وكإيطاليا نحن نشارك في حوالي 50 مشروع للتعاون
في 150 مليون يورو، وأنا سأزور إحدى هذه المشاريع اليوم، ونحن ندعم في عدة مجالات ونسعى للمزيد من التعاون في هذا الإطار بين البلدين، ولكن نعرف تماما بأن الدعم الدولي للجيش اللبناني مهم للأمن الداخلي والإقليمي والدولي، وذلك في مواجهة التحديات الماثلة أمام لبنان. كما تطرقنا إلى النزاع في سوريا، ونحن نقر أنه لابد من العمل على 3 مستويات. أولاً العمل مع الدول الأخرى من أجل إلغاء الأسلحة الكيميائية، وقد شرفنا على نهاية هذا المحور، ونأمل أن يتم إنجاز هذا المشروع في الأسابيع المقبلة. كما أن إيطاليا تشارك في عملية نقل المواد على متن السفن. أما القطاع الثاني الذي نعمل عليه لا سيما على مستوى المساعدة الإنسانية والأمم المتحدة، فيخال لي بأن الأسرة الدولية هنا لابد من أن تعمل من أجل تقديم المزيد من الدعم ومساعدة هذه الأمة التي ضربها هذا الصراع، سواء سوريا أو الدول المجاورة بما فيها لبنان، وذلك بشكل ملحوظ. ثالثاً المستوى السياسي، لابد وهذه ضرورة حتمية، وهي إطلاق مشروع الحل السياسي للأزمة الواقعة في سوريا، إعادة إطلاق محتوى عملية جنيف وفهم كيفية إطلاق هذه العملية ومبدئها، وذلك في الوضع الحالي في الأسابيع والأشهر المقبلة. ولا يمكن سوى إيجاد حل سياسي لهذه الأزمة على غرار الأزمات الأخرى الواقعة في المنطقة وفي الدول الأخرى في أنحاء العالم. شكرا مجددا لتعاونكم، ونحن ننتظر قدومكم بعد أسبوع تقريبا. سيشكل المؤتمر نقطة قوة ليس فقط للبنان بل للأسرة الدولية، وذلك من أجل القيام بالخطوة الأولى في اتجاه التزام عميق وقوي للأسرة الدولية دعما للبنان. لا يخفى عليكم بأن إيطاليا تستوعب عددا كبيرا من النازحين الذين يأتون من ليبيا، وهم يعبرون البلاد. هذا تحدي كبير أمام بلادي. أيضا نحن نبذل قصارى جهدنا من أجل تحسين طريقة دعمنا ومساعدتنا للاجئين السوريين. مشاريع التعاون هنا تهدف لدعم النازحين وأيضا دعم المجتمعات المحلية المعنية باستضافة هؤلاء النازحين وبهذه الظاهرة. ندرك تماما وجود التوترات الاجتماعية والمشاكل اللوجستية، لذلك فإن مشاريع التعاون تهدف وتستهدف تحديدا هذه النقاط.
لم يدر نقاشنا حول هذا الموضوع، بل ركزنا على النظام القضائي. أظن بأن هذه القضية التي تحدثت عنها هي في يد الانتربول وتحتاج لبضعة أيام. ليس لديكم أسئلة لمعالي الوزير اللبناني؟ لقد تناولنا في هذا الصباح الموضوع الذي ذكرته. نحن سندرس الاقتراح وسنتواصل مع سلطات الأمم المتحدة التي يجب في البداية أن تشارك في اتخاذ هذا القرار. إن مؤتمر روما هو مؤتمر ستشارك فيه عدة دول ليس فقط من المنطقة. كما ذكر معالي الوزير، المنظمات الدولية ستكون مشاركة أيضا، وليس مؤتمر للجهات المانحة، بل إنه مؤتمر لديه هدفين، 2 أو 3 بالأحرى. أولاً، إظهار الدعم السياسي الدولي للجيش اللبناني كعلامة لوحدة البلاد وكأداة لتأمين الاستقرار والأمن في المنطقة. كبلد مستقر في المنطقة. ثانياً، تقديم ورقة طريق، وهي عملية ستتطور قريبا. وثالثا، سيتم الحديث عن مشاريع ملموسة للتعاون العسكري، ويكون ذلك في إطار وزراء الدفاع الذين سيحددون تفاصيل هذا المشروع. ولكن سيجري الحديث عن بعض المشاريع الملموسة التي تعرض في مؤتمر روما كمثال على هذه العملية التي تجري في الأشهر المقبلة. أنا بدي أوضح أنه ما حدا يتوقع أنه مؤتمر من هالنوع هو بيشهد فيه حدا دعم مالي مباشر. هيدي مؤتمر لتأكيد دعم سياسي للبنان ولاستقراره، ودعم المؤسسة العسكرية اللي هي عم تكافح الإرهاب. فما نتوقع بهيدا المعنى أنه هيدا المكان يلي رح يصير فيه الإعلان عن مساعدات النوع اللي عم تذكرها. بالوقت نفسه لا، هيدي مناسبة الدول اللي عم تحضر تحول الدعم السياسي الكلامي إلى دعم فعلي من خلال مساعدات فعلية، برامج تدريب، برامج تسليح، مساعدات بأشكال كتير بتقدر تتقدم. وهون في مسؤولية بعتقد على الدول المعنية واللي بتطالب لبنان أوقات بكيفية ممارسته سيادته على أرضه، أنها تكون عم بتساعد بلبنان بإعطائه الإمكانيات للقيام بهذا الأمر. معالي الوزير، عم تعمل مجهودة كتير كبيرة لتشرح فيها الأزمة النازحين السوريين التأثير على لبنان. في شيء نتائج عملية رح تبلش تبين كمان على؟ بعتقد أنه الحكومة اللبنانية للمرة الأولى أخذت سياسة واضحة بموضوع النزوح السوري، وبعد 3 سنوات من الغياب عن القرار وعن الوضوح بالرؤية والوضوح بالإجراءات اللي مفترض أنها تتاخد. مشان هيك نحن مسؤوليتنا بالأول نشرح هالتغيير شو أسبابه وشو يلي مترقبينه منه، تنقدر نحصل بالأول على تفهم دولي، ثانيا على دعم دولي سياسي للخطوات اللي بدنا نقوم فيها، وثالثا والأهم على مساعدة فعلية مش من أجل إعادة السوريين إلى بلادهم عودة كريمة وآمنة. لأنه مناسبة نرجع نقول
أي دعم مالي عم بيتقدم من أي دولة للنازحين مباشرة أو للهيئات والمنظمات الدولية اللي عم تقدمها مباشرة للسوريين، هيدا الأمر عم بيزيد الأزمة، عم بيفاقمها، ومش عم بيساعد لبنان أبدا. أوكي. هون إذا بدك تسلم بس خليل بدنا نسأل